واش بوغطاط عمل ديال الجنون؟ شلل النوم اللي كنعرفوه في المغرب كبوغطاط هي واحد التجربة اللي يمكن توقع لنا في وسط نعاسنا. ما بين الاعراض ديال الحالة كاين طبيعة الحال شلل الجسم، قلق، ضغط في الصدر، وبعض المرات حتى هلوسه بصريه قوية اللي بعض الناس كيفسروا كظهور جني. على طول الليل كندوزو على بزاف ديال مراحل النوم، وحده منهم كنسميوها نوم حركات العين السريعة او REM sleep. كنسميوها بحال هكا حيت هي المستوى فين كيتحركوا لينا عينينا بالزربه كي بحال هكا وحنا ناعسين. في هذه مرحلة النوم الدماغ كيصيفط المعلومات للجسم باش ما نتحركوش. هاد شلل الجسم الطبيعي كيحمينا من الحركات اللي يمكن لنا نديرو في وسط نعاسنا. REM sleep هي المرحلة فين كيوقعوا الاغلبية ديال الاحلام، والا كنتي كتحلم بانك كتجري من الاحسن ما تهربش من فراشك وتمشي تهرس رجليك. بوغطاط كيوقع باش كنفيقوا وحنا باقي ما خرجناش 100% من هاد REM sleep، فالجسم كيكون باقي مشلل والدماغ اللي كيكون باقي ما بين هاد مرحلة REM sleep والواعي باش يحاول يفهم داكشي اللي كيوقع كيدخل في واحد نوبه الذعر وكيخلينا نتخيلوا هاد الهلوسات. وانت واش عمرك وقع لك هادشي؟ كتب لنا في les commentaires وما تنساش تبارطاجي هاد الحلقة مع صحابكم. تهلاو في سوق روسكم.